بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ازيكم يا اهلاويه؟ عاملين ايه؟ معاكم الناس الاحمر. يلا كده يا اهلاويه، عاوزين نوصل ل1000 مشترك وما زال عرض الكوره المستمر. كوره بيجي في ماتشات مهمه وما اعرفش بيحصل له ايه بصراحه، بيجيله زهايمر، ما بيعرفش يفكر، مش فاهم فيه ايه بصراحه يعني. الكوره النهارده طبعا كانت كالعاده بيقلب في التشكيل، كالعاده بيقعد بره حسين الشحات ومنزل جارد اشار جنب مصطفى أبو علي، مش عارف ليه. مش عارف ليه بدأ بقى أكرم توفيق، ليه استحمل أكرم توفيق ومروان عطية في الشوط التاني؟ احنا عايزين نكسب. برضو مصمم على وسام أبو علي، مش حلو في الشوط الأولاني، مصمم عليه في الشوط التاني. جوردي أشار مش حلو في الشوط الأولاني، برضه مصمم عليه في الشوط التاني. يعني غير يا عم كولر، نزل حسين الشحات ونزل قفشة ونزل عمرو السولية، نزل محمد عبد الله يمكن كان يعمل حاجة. لكن انت سايب كده الدنيا كده ماشية يا سيد أحمد كده يا عم كولر. والله مش عارفين نقول فيك يا عم كولر بصراحة، يعني انت زهقتنا بصراحة بأمانة وربنا يعني. الواحد ماسك نفسه بالعافية بس عشان الناس اللي بتسمعنا مش أكتر. يعني أنت في الشوط الأولاني كله مفيش هجمة واحدة بس غير بتاعة أشرف بن شرقي، العرضية اللي عمالها محمد هاني ولعب أشرف بن شرقي بدماغه، مفيش كورة غيرها، مفيش. يعني أنت ولا عارف تباصي ولا عارف تهاجم ولا عارف تعمل أي حاجة. لعبتنا بترقص بسهولة جدا، لعبت الأهلي بترقص، لعبت بتاعت مصر بتاعت الأهلي بسهولة جدا جدا جدا. يعني أي حد معدي كده واحنا مرقصه، فاهم؟ متفهمش ليه. ولا في وسط ملعب كويس، ولا في دفاع كويس، ولا في هجوم كويس، ولا في باصة، ولا في جملة، ولا في أي حاجة خالص. يعني بصراحة ماتش سيء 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 جدا للأهلي. وطبعا ربنا يستر بقى علينا هناك. يعني انت شفت نفسك مش حلو يا عم كولر، غير. طلع جيرارد اشار او وسام ونزل حسين الشحات، او خلي مثلا جيرارد اشار جوه، خلي حسين الشحات يمين وبن شرقي شمال. تعمل جبهتين، لكن انت منزل لي كعمر كمان عبد الواحد، يعمل عمر كمان عبد الواحد، محترم عمر كمان عبد الواحد يعني. مش فاهم انت داخل بقى تنزل لي، يعني انت في الماتش كله عامل تغيير بس يا كولر؟ ازاي يعني؟ شايف خلاص يعني انت كسبان 14-0 عشان تعمل تغييرين بس؟ فاهم انت فين؟ ما تنزل قفشه يا عم، طلع اكرم توفيق ونزل قفشه يا عم. ايه المشكله يعني؟ احنا عايزين نكسب واحنا عايزين ندافع. احنا هندافع هناك ما علينا وعلينا، يعني كان هنا عايزين نكسب. انت جون واحد بس هناك، لو جابك جون هناك خلاص خسرت الماتش. يعني هيجي فيك الاول والتاني. بصراحة يعني أنا بصراحة شايف إن الكورة كفاية على كده بصراحة يعني. يعني لو خرجنا قدر الله ماتش الجماهيري السوداني يبقى كورة كده مشكلين ليه. ومع السلامة يا عم كورة، بصراحة أنت بقالك كذا ماتش وقلنا 20 مرة يعني ما ينفعش جيرارد يشار مع وسام أبو علي، وأنت مصمم تلعب يشار جنب وسام أبو علي. طيب إزاي يعني؟ يعني هو جيرارد يشار أساسا النهاردة تايه في الملعب، مفيش حاجة عملها. مفيش أصلا أي لاعب عمل حاجة. يعني أنت الشوط الأولاني كله ما عملتش غير هجمة واحدة، والشوط التاني ولا هجمة، مفيش هجمة خالص الشوط التاني. ولا بتباصي ولا بتعمل جمل ولا اي حاجه خالص، واي حد بيعدي واي حد بيرقص. يعني الحمد لله ده الشناوي يعني كان كورتين بس اللي جول وعرف يتعامل معاهم. لكن انت فين يا عم كرر؟ فين يا محمد شوقي؟ فينك يا سامي مصطفى؟ فين الناس؟ فين الناس اللي تتكلم مع الراجل؟ يعني الشوط كله بحاله، مفيش هجمه، مفيش هجمه محترمه نعملها. نطلع 1-0 بس من الهلال السوداني. الهلال السوداني ده هيروقنا هناك. يا رب. يعني لو كنا جبنا حتى الجون التاني حتى كانت تبقى حلوه، 2-0 حلو احسن من 1-0. لكن انت 1-0 هناك واي حكم ملوش لازمه، ضربة جزاء، اتعادلت خلاص حتى لو في الدقيقة الأخيرة. ليه قعدنا على أعصابنا وقعدنا نحسب ونجيب ورقة وقلم ونكتب ونعمل وبتاع؟ بجد والله حرام حرام حرقة الدم دي بجد يعني. ايه لازمتها يعني؟ يعني ما تلعب حسين الشحات والناحية التانية أشرف بن شرقي تحتي قدامهم يا وسام يا جرد يا شار. لكن انت فرحان بالاتنين مع بعض كده، الاتنين ما عملوش حاجة مع بعض. فاهم؟ وبجد حاجة تحرق الدم بجد والله. فلازم تتدخل من كابتن محمود الخطيب، لازم يقعد مع كولر يفهموا الدنيا هتودينا لفين. يعني انت الماتش الجاي ده لو قدر الله طلعت فيه يبقى كده شكرا لكولر يعني. يعني انا عن نفسي هطلب برحيل كولر، سواء الماتش ده خسرناه او كسبناه. انا مش شايف نلعب كده في كاس عالم. كاس عالم مفيش الكلام ده مع كولر. فانت بتلعب باتنين مهاجمين ليه اساسا؟ ولا مهاجمين ولا حاجه؟ وسام ابو علي تايه مش تقلان، مفيش كوره بيعرف يوقفها. ما اعرفش في ايه حصل له ايه هو كمان. وامام عاشور في كوره لو كان وقفها وارتاح بيها وبصها وسام كان جبنا التاني الشوط الاولاني. لكن الشوط الاول الجون صدها يا عم، انت رايح لوحدك، وقف الكوره براحتك واعمل اللي عايز تعمله في الكوره، ليه تستعجل عليه؟ فبجد يعني بصراحه واحد دمه محروق.
بصراحة الواحد ده فعلا الماتش ده سيء جدا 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 للأهلي والكرة. اللعيبة كلها بصراحة محدش فيهم في مستواه، محدش فيهم أثر، محدش فيهم عمل حاجة إيجابية خالص خالص خالص. مفيش لاعب في الأهلي ممكن تتكلم فيه أو تتكلم عليه. ده طبعا عشان الأهلي قاعد من بقى فترة مبيلعبش كورة، فرجليه مش في الملعب، دي برضه مؤثرة. فعندنا مشاكل كتيرة جدا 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 في الفريق. وكل شوية يعني، هو الحكم كان سايب كل حاجة، بس برضه احنا مالنا مع الحكم، هنلعب لعبنا يا جماعة. فيعني نحمد ربنا ان احنا كسبنا 1-0 بالعافية. وأسوأ ماتش للأهلي، وأسوأ ماتش الكورة بصراحة، وأسوأ أي حاجة أنت ممكن تقولها في الماتش ده. وهنشوف بقى إن شاء الله بعد أسبوع اللي هيحصل في الماتش اللي هناك. هنشوف هيلعبوا في موريتانيا، هيلعبوا في ليبيا، لسه هنشوف الفيفا الاتحاد الأفريقي هيقول إيه. رجعنا واحد دم محروق. حسب الله ونعم الوكيل فيك يا كورة، حسب الله ونعم الوكيل فيك يا مستر كورة. يلا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.